السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. مرحبا بكم في cuisine ماما لؤي. اليوم جيت باش نديرو كيف كيف هاد شو نقول لكم، هذه la tarte. ما حش نخدموا la génoise ولا حنخدموا les motifs اللي يجوا من الفوقه تاع التخرج ولا تاع ال cinquième ولا تاع ال BEM. نتوما واش حبيتوا تقدروا ديكوريو بها. انا نعطيكم افكار وانتم لكم الاختيار. هذه حاجة سهلة سهلة تقدروا ديروها في الدار وتفرحوا ولادكم. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. و la génoise درناها شحال من خطره في la chaîne تاعي. هنايا نجوزو الطريقة كيفاش راح نحضروا. هنا bien sûr عندي عجينه السكر، les couleurs نتوما اللي راكم حابينهم، mais البرية والشابو عندهم لون واحد اللي يخرجوا به. هنايا حندير البرية. شوفوا حكمت عجينه السكر، ما نديروهاش رقيقه بزاف ما نديروهاش خشينه، راح نروليها باش هذيك البرية. نتوما شحال تحبوا العرض تاعها والطول تاعها، bien sûr على حساب la pièce اللي تكون عندكم. روليتها وهنايا نحكم deux rubans طول كيف كيف وندير مثلث الاولاني في ال ruban الاول. نحط هذاك ال ruban الاول على ال deuxième باش نديرلو المثلث كيف كيف. علاش؟ باش نديروهم متساويين سوا سوا باش يخرج لنا هذاك البابيون اللي يكون هايديك. نديرو les quatre côtés كيف كيف. شوفوا حاجة سهلة سهلة، تبالكم على الاول صعيبة mais هي سهلة بزاف. هنا لازم تستعملوا tailleuse في العجينة. هاي ليك نحكمو ندوروهم في زوج. شوفوا خرج عندنا بابي ونوقفوا هذوك البابيون تاعنا bien فوقه. هنايا راح نحكم كيش نقولوا شريط ولا ruban اللي يكون طويل، راح نديرو نروليه على البرية. انا مع الاول درت هنايا مثلث، mais عاودت درت المثلث لداخل، دوك تشوفوها في la fin تاع la vidéo كيفاش درتها. هاي ليك نحكم هذاك ال ruban الاول البرية ونحط هذاك البابيون تاعنا من الفوق. هاوليك هنا عندنا غراء اللي حنلصقو به. الغراء هنا حكمت مغرفه، نص مغرفه ولا تاع tailleuse مع شوية ما وخليتهم un bon moment داب. شوفوا كيش نوقفوا هذاك البابيون من الفوق، شوفوا كيفاش خرجت. هايدي انا كنت نسقم لها les pointes هذوما bien. شوفوا حاجة même pas 3 secondes تكونوا كملتوها. هنايا عندي عجينه السكر اللي درتها كحلة، هنا راح نخدموا بها هذاك ال chapeau. ال chapeau ما نقدرش نعطيكم القياس تاعو parce que على حساب la pièce كيما قلت لكم اللي راح ديروها، سواء كبيرة ولا صغيرة. هنايا نسيو ما نرقوهاش بزاف وما نديروهاش خشينه. انا هنا حكموا اي حفصة عندكم باطا ولا ديروا عليها شوية زبدة التوريق ولا وروليو عليها هذا اللي يكون مدور تاع الشابو. انا حكمت هذه الباطا تاع les caissettes ونسيو نروليوها مليح ونخدموها باش تبان مليحة. وفي la fin هنايا نلصقوها بهذا الغراء اللي قلت لكم اللي كنا موجدينو، sinon تشرو الغراء ولا استعملوا الماء كيما حبيتو. هنايا راح ندير القاعدة هذيك الفوقانيه، نديروها شوية خشينه ما نديروهاش رقيقه. هايليك قطعتها carré على حساب الشابو تاعي اللي يكون عندي. انا هنا نجيبو كاش عفسه اللي تكون شوية plat اللي حنحطوها تيبس عليها. هنا نحكمو شوية عجينه السكر اللي تكون noire تانيتيك، راح نديرو زوج وندوروهم كي شغل نديروهم طفيره. وهنايا في la fin c'est تاع عبصت غير شوية، ما حبيتش نديرها شغل شويشه تتفتت، عبصتها غير شوية ونسيي بالموس ندير خطوط باش تبان عندنا شويشه. دوك في la fin تبان لكم كيفاش تكون شابه. هنا نحكمو شوية حاجة مدورة نديروها كي شغل قفله اللي تجي من الفوقه. سمحوا لي برك سيت نقص في la vidéo le maximum باش ما يجيش طويل، كاين des fois des choses لازم تبينيهم كامل. هامليك هنا كملتهم. دوكا نحكمو عجينة السكر اللي حنديرو بها الكتابات. هنايا عجينة السكر بيضة، لازم تكون في الكتابات بيضة الدخلانية، نديروها خشينة شوية. شوفوا كيفاش دوك نوريكم السمك تاعها كيفاش يكون. و bien sûr كيما قلت لكم كل حاجة نتوما تتحكموا في الطول تاعها والعرض تاعها على حساب la pièce تاعكم اللي تكون عندكم. انا ما درت كتابات كبار ما درتهم صغار. هايليك نحي هاي نسيو نسقمو لها les côtés كامل. ودائما عجينه السكر كل ما نخدمو بها نخبيوها باش ما تيبسناش تمتم، malgré راهي سخانه تذوب، malgré ديروا tailleuse تذوب. خيروا النوعية اللي تكون تيبس تمتم باش ما تغبنكمش في الخدمة. هنايا نحكم الموس ولا واش عندي، راح ندير خطوط في 3 جهات باش يبان عندنا كي شغل الورق تاع الكتاب هكذايا. هو des fois ماهوش يبان لكم مع التصوير، mais قدامكم يبان لكم خير. هاي حاجة ساهله، سيو خططوا هكذايا. نزيد نحكم عجينه السكر، ريتكم اي لون نتوما قلتلكم تفضلوه، انا درت noir ودرت في ال jaune. نحلوها رقيقه باش علاش؟ باش نغلفوا بها هذاك الكتاب اللي يكون عندنا هاكليك. نحطوه هنايا ونحكمو موس ونقطعو، تكون بيناتهم شوية برك هكا، نديروهش خارج بزاف وما نديروهش داخل يكون معاها سوا سوا. هاي ديك نحي هاد les côtés ونسيي ندور هذاك الكتاب هكا، ونسيي ندور هذاك الكتاب باش نزيد نقطع من الجهة اللي من هنا. شوفوا déjà كي يكون هكا déjà يبدا يبان لكم باللي راهو كتاب. هاي ليك شوفوا كيفاش يبان. قلت لكم قطعوه غير شوية، قبل العجينة البيضاء قطعوه غير شوية. هذا ما كان. هنايا حندير خط باش نعرفوا باللي كتاب. هاي ونسيو نسقمو لها les pointes هادوما من هنايا. نسقموها مليح. هاوليك كيفاش يكون معنا هاد الكتاب. حاجة ساهله وتقدروا تخدموها كامل وتفرحوا ولادكم بها. هاوليك دوكا كان هنايا راح نخدم ستيلوات ولا الوان. كيما قلت لكم دائما الوان نتوما اللي تتحكموا فيهم. انا كنت درت jaune، درت bleu، درت noir. نتوما ديروا la couleur اللي العجين السكر اللي تكون متوفرة عندكم. هاوليك نحكمو كي شغل نديرو un boudin هو صغير، الالوان على بالنا ما يجوش طوال، راح نديرو له هاد نقسموه من ومن هكا ونسيو ندوروه مليح هكا، نضغطو عليه مليح ونحكمو عجينه السكر اللي تكون بيضة، وراح نديرو لها la pointe تاع ال stylo بال noir parce que التحتاني درتو noir. هاوليك ونخدموها كي شغل نديرو مثلث. ونلصقوه bien sûr بالغراء هنايا. شوفوا حاجة ساهله، مع الاول صح تبان لكم حاجة صعيبة mais هي حاجة سهلة بزاف. هايديك نبوينتي هنايا مليح، ودوك يبس يعطينا يكون واقف مليح. هاوليك كيفاش كان. دوك انا نخليه هنايا يبس. ودايما دايما حطوا هاد les choses اللي تخدموهم تاع عجينه السكر ديروها فوق papier cuisson. علاش؟ باش كي تبدا تيبس ما تلصقناش فوق زعما سنيوه ولا. انا هنايا استعملوا نتوما هادوما زعما باش تكتبوا الاسم ولا كاين هادوما اللي تقطعوا بهم، sinon تستعملوا هادوما تاع السيليكون. هذه تاع السيليكون ماشي غالية، واقيلا 10,000. وهادوك اللي تقطعوا بهم الاسماوات يديروا normalement انا شريتهم 55,000 عندي واحد العام. هايديك انا هنا كنت وريت لكم برك، درت الاسم تاع وليدي، قلت لكم هذه درتها الحفل تاع ال cinquième تاع وليدي، وكنت كتبت félicitations cinquième année وكتبت الاسم باش نخليهم ييبسوا كامل على خطرهم. هايليك وكي تشوفوا العجينة بدات تلصق لكم bien sûr نديروا لها la maïzena ولا sucre glace كيما حبيتو. هايليك انا كملت هنايا الاسم كيما قلت لكم، نخليه يبس. هاوليك هذا ستيلو دوكاتيك هاوليك تقدروا كامل توجدوهم في الدار، والله ما حاجة صعيبة وحدكم تقدروا ديروها. دوكا كان هنايا راح ندير un autre modèle تاع الالوان هادوما. انا حكمت هنايا هذا الستيلو راح نديرو في ال jaune، وهذاك الفوقاني تاعو درتو بال blanc وال noir. نقطع كما قلت لكم هاد les côtés. حكمت هنا عجينه السكر اللي تكون بيضاء، زدت لها غير شوية noir باش نديرو كي شغل هذيك الحديدة اللي تجي من تحتها تاع الالوان ولا تاع قلم الرصاص. هايليك نسي نكورها على حسب ستيلو اللي يكون عندي. هايليك ولصقها هنايا. نحكم واش ندير، نحكم كي شغل ندير لها خطوط بالموس. باش تبان تاع حديد تاع الصح. هايليك ندور عليها الموس كامل ساير داير. هكذا ونحكم الغراء اللي حنلصقها بها. وهنا درت كي شغل ممحة، درت عجينة سكر ولونتها شوية بالاحمر، درت لها قطرة تاع احمر باش عطاتني هذيك la couleur rose، وحنلصقها من تحت. شوفوا كيفاش جات ما شاء الله. ونخلوهم كامل ييبسوا على خطره. انا كيما قلت لكم كنت حطيتهم كامل على papier cuisson. شوفوا كتبت félicitations cinquième. هاي ليك هنا درت زوج كتابات، زوج الوان كيما قلت لكم، درت صفر ودرت noir، ودرت هذوما الالوان اللي راكم تشوفوا فيهم هامليك. وهذا الطربوش اللي كنت درته معاكم وكتبت فوقه 2023. هاي ليك النتيجة كيفاش تكون، حاجة سهلة سهلة تقدروا تخدموها. هادو ما تحبوا ديروهم في les côtés، تحبوا ما ديروهمش. انا ما كنتش وريت لكم تاع سيليكون اللي نخدموها بها. انا هنا من بعد ما درتهم خليتهم مده 5 ايام هكذاك باش نشفوا لي، على بالكم باللي السخانه ما يجوا يبسوا بالسيف. هنا عندي هذا ال nacré اللي راه يدير 45000 ولا 50000، راح نخلطوه بالزيت ولا نتوما واش عندكم. انا استعملت الاخر ديالو هايليك، وحلونوا الحوايج اللي حيتلونوا بال doré. كان عندي هذاك البابيون وريت لكم زعما كيفاش هذوك تلونوه. حلون هذه 2023، هذه 2023 ما كانش عندي باش نقصهم، حكمت غير transfert هذاك transparent اللي وسيت بها وخرج لي مليح. هامليك انا من بعد ما لونتهم كامل ما حبيتش نطول عليكم la vidéo ونوريكم كيش لونو. هايليك شوفوا ديك الشويشه تاع طربوش كيفاش خرجت ما شاء الله. انا كيما قلت لكم بعد سمانه خليتهم يبسوا، شوفوا النتيجة كيفاش كانت. دوكا هذيك راح نديرو غير التزيين برك la tarte اللي كنت خدمتها. درت une tarte هايليك، درت لها ruban ساير داير في الغوج. دوكا هذيك نحكم هذاك الطربوش تاعي هو الاولاني هاوليك، من بعد ما راهو يابس. mais واش نقول لكم، على بالكم la chantilly و la pâte à sucre ما يتفاهموش. نتوما كي تحبوا ديروا la chantilly لصقوا هاد les motifs la dernière minute، زعما عندكم حفلة على ساعة لصقوهم من قبل غير بساعة ولا نص ساعة، ما تخلوهمش parce que على بالكم كيما قلت لكم في الاول العجينة السكر و la pâte à sucre ما استسمحوا لي la chantilly وعجينه السكر ما يتفاهموش. هايليك انا هنايا من بعد ما لصقت حطيت هذاك الشابو، دائما حطوه de côté. انا هنايا باش تكتبوا الكتيبة لازم ديروا au moins خط، زعما عندكم مسطرة ولا ديروا خط باش تخرج كتيبة زعما niveau واحد. انا كتبت هنايا félicitations cinquième année. راح نحط هذا ال motif اللي قلت لكم درناه كيف كيف منا. كاين plusieurs motifs تقدروا ديروهم، كاين تاج، كاين بزاف شابين. التزيين bien sûr يبقى اختياري، انا نعطيكم الافكار وانتم لكم الاختيار. انا هنا هاد البرية كنت حطيتها هنايا de côté. هايليك عامليك الكتابات اللي خدمناهم كيف كيف هنا راهم يابسين. ونضمن تانيتيك ما حاش يذوبوا لي على عجينه السكر. علاش على la chantilly سمحوا لي، علاش؟ parce que كون تخلوهم شوية طريين surtout ال noir هذايا راح يطلق كامل على la chantilly وتولي كامل مخلطه. هامليك انا حطيت انا هاد ستيلوات هنايا، وهنايا واحد البطاقة درناها بطاقة شكر المعلمة، وكانت هذه هي النتيجة النهائية. شوفوا كيفاش خرجت ما شاء الله، فرحت وليدي وكان بزاف satisfait منها والحمد لله. وربي يفرح كل واحد وربي يقوي الفرح. ونقول لكم بقاو على خير وتهلاو في رواحكم، والى الملتقى ان شاء الله. وكل شيء مبروك على كامل التلاميذ cinquième année ال bac وال BEM. بقاو على خير.